بركوك ميمتي. مالك بطاطا؟ كرشي غتفرقع. وباش داراك؟ حامله. باش حامله؟ حامله بفريته. عرفتي نوض تكاع راه بغينا نصبو بيك. هادشي كامل كديري باش ما نطيبوش بيك الغدا. انت مالكم اصاحبي ما كتقدروا حتى واحد، مالكم؟ عطوني التقار شي شوية وسيروا طيبوا لكم شي حاجة اخرى. وقديم هادشي اللي كديري فيه راه داروا الدنجال شحال هادي. تاكلوا فيا السم ان شاء الله. نسيبي قول لي. نعم ولدي. بغيت نسولك وما ديرهاش مني قلة الصواب. تسول ولدي. ما قولبتونيش؟ كيفاش؟ زعما بنتكم اللي زوجتوها ليا ما قولبتونيش فيها؟ ما فهمتش. وكتشخر بالليل وكتفيق حتى 12. عاد عقتي. اما واحد الطيابه سامعه به ومازال ماشي والو. اودي راه خاصنا نبداو نبوسو لك راسك صباح وعشية حيت فكيتينا منها. زعما ما زرتوش عليا لا؟ هاد الهوت هذا. شحال عندي؟ عندك 200 درهم. ها هي وهذه ديالك. شكرا. عندك خويا 30 درهم. 30 درهم؟ او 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 فين غاديين بهاد الغلا نتوما؟ فين غاديين؟ انت كيفاش 30 درهم؟ ما فهمتش انا يا عباد الله. اللي لبس شي طابليه يقول لك انا حلاق ويحسن ب 30 درهم. ما فهمتش هاد الغلا ملي كتجيبو، والله ما فهمت بالله. والله قال لك 30 درهم وانت راه طغيتو في هاد البلاد. واخويا انت جيني غير الخاطر اخويا، والله تديني بحوايجي. 30 درهم راه ساهله، ماشي ما تساهلاش، ولكن راه بزاف. 30 درهم راه بزاف، عيقتو. شحال عندي صاحبي؟ عندك 40 درهم. اخويا بطل تخلص الله يحفظك. وقولها من الاول اصاحبي، قول لي باغي تخلصني. وراه قلتها لك قبيلة، قلتي لي 40 درهم. ها هي. السي محمد مالك؟ واش انت ديما ناعس؟ مالنا عاوتاني؟ ما فهمتش انا، الناس عندهم المشاش كيديروا لهم l'ambiance في الدار وكيلعبوا وكيجريو وينقزوا ويطيحوا ليهم وانت غا ناعس. وشنو مرتاحش؟ انا السي محمد جبتك باش تونسني ماشي باش تركب فيا العكز. دابا قول لي شنو بغيتي عندي، او واخا يكونوا دايرين لك في الكروكيت البنج. وشنو بغيتيني نوض نجفف لك الدار ولا شنو؟ غتوقد معانا صاحبي. خويا معروفة هادي، المشاش كينعسوا بزاف، قبل ما دير راسك تفاجئتي. دابا تنعس غتبعنا عليه. شوف نقول لك واحد الهضرة. شنو؟ يلا هو نعس عاوتاني. مياو. اش كاين؟ بغيت نخرج. لا. وافاك الله يحفظك. ولا هي لا. انت فاش كتخرج كتجيب لي التبريه ولا كدير المشاكل؟ الله ما ندير شي حاجة هاد المرة. ديك المرة خليتك تخرج، سمعت الصداع طليت لقيتك مدابز مع الساد المشاش. هما اللي جبدوني. وديك المرة اللي تبسلتي على المشه ديال الجاره. والصراحة قطيطه زوينة. والنهار اللي غاب بوحدك بقيتي في الزنقة كتغوت بحال شي حمق. ماشي الخاطر، داروا لي شي حاجة في الكروكيت. شوف راه ما غتخرجش، ما غتخرجش. صافي الله يحفظك. شوف غنخليك تخرج ولكن بشرط. شنو هو؟ تغسل المواعن. صافي مشات. ذدي. نعم ولدي. اعطيني 100 درهم. 100 درهم؟ بسم الله عليك ذدي. واش بغيتي دير ب 100 درهم كلها؟ بغيتهم. واخا ولدي خلي الفلوس من بعد، اجي نعاود لك واحد القصة. ذدي راه ما غتنسينيش، اعطيني الفلوس. على زمان كنا كنطلبوا الوالدين ريال، دابا ولاو كيطلبوا لينا 100 درهم. واش غدير ذدي؟ شحال هادي ريال راه كانت تشري لك دار، دابا راه ما تشري لك حتى حلوة. 100 درهم شحال هادي راه كنت كندوز بها عام. ذدي بنتي هي بحال بديتي كتنسيني، راه 100 درهم. اجي بعدا شكون انت؟ انا راه ما كنعرفكش. تبارك الله على ولدي، كلم لي باباك عافاك. واخا بابا تكلم الزلاخه ديال العربي. كيفاش؟ حيت بابا فاس ما كتكونش كيعيط لك الزلاخه، كيقول لي الجلاخه، مرة الزلاخه مرة الميكروب، كل مرة وشنو. ياك ما كتقلق فيك، ما بغيتي نعيط لك ميكروب. وفين خلمش؟ وفين عشري سرق الزيت؟ كاين شي زيت؟ والو اخاي ناشفة. وكي داير مع الخدمة ومع الصناد اللي ديما تابعينكم؟ واخويا حنا كنعانيو. تبارك الله تبارك الله. مالك عاوتاني؟ واش انا عوال عليك تصيد ديال الحشرات وانت مجمع معاهم؟ واش بغيتيني ندير ليه؟ كولو ولا دير شي لعيبة؟ لا لا ما تناكلش هادشي. بغيتي تخلق الفتنة بين الحيوانات والحشرات؟ انتم تابعينا بالصناد اللي بغيتيهم هما تا هما يوليو تابعينا. انت عندك الزهر جيت حفيان، اما كون هبطت عليك بواحد 45. والله لا حرام عليك اخا عثمان، انت راه الصبر ديالي معاك تقاده. سيد دريويش ما كيدير صداع ما مسموم وحاغرين عليه. عثمان اش كاين؟ جاني الملال في الدار اصاحبي. واش بغيتي ندير لك انا؟ ما عرفتش، جيب لي اللي يونسني. شكون غنجيب لك؟ شوف من الاخر جيب لي مشه. انتوما كتخرجوا كتخلوني بوحدي في الدار راه كيجيني الملال. اياه وغنلقى مع من نلعب حابة، مع من نلعب كاشكاش. الا بغيتي غا حابة وكاشكاش غنلعبوا معاك انا. دوز تريح. باشار تيحش بك. عثمان اش كاين؟ اشتك نسيتيني؟ كيفاش نسيتك؟ وشحال هادي ما دخلتي شي معلومة ليا؟ اولا عندي ال courant d'air الخوار خاوي. اش غدير؟ غا كنتلها وصافي. ما كتقرا كتوبة، ما كتفرج برامج ثقافية. اخرج عندنا التليفون. شتك كتعمرني بالموسيقى. واش انا عقل ولا MP3؟ ولكن دير شي حل معنا الله يرحم الوالدين، راه بدينا كنتكلخوا وضروري نقرا شي حاجة. صافي انا نقرا les commentaires اللي غيكتبوا في هذا الفيديو. ما تمشيش فحالك، سير خليني عليك اسيدي. خرج لي من داري. واش انا عباد الله فوق ما نبغي ندخل ندفن لقاك هز عليا صنداله. اش هاد الهضرة؟ سير كولا خرج لي من داري وعطيني اتساع. دابا غيقولوا لي علاش كتخافوا مني؟ واش عمري اذيتكم؟ شوف انا حتى لدابا عطاك فرصة، باقي ما بغيتش نخدم معاك العنف. مسميين عليا سرق الزيت، عمرك شتي لي هز شي طرود الزيت في يدي؟ سير اخويا شي قادوس ولا شي حفره. دابا خلينا ندوزو هاد النهار معاكم في الدار وغدا غنمشي بحالاتي. يلا تسرق الزيت ولا يدي وجيب معنا في الهضرة. دابا حقرتيني حيت شيني ما كنطيرش. تسير يدي بنادم حقار. المثيث شنو تسخر ليا؟ يلا ما ولاو البراج تاهم يسخروني. امي. وسيري عند بابا قول لي قال لك ولدك عطية درهم. تسير بعد مني خليني في تيقار مع باك. وترزل معنا راه بغينا درهم. باك كاع بوحدو اخر مرة دز بحدا نزل عليا بصنداله. انت سوف لمسيتي عنده زبتي ليا درهم نوريك فين مخبيه الكروكيت. بصح والله. يلا صافي انا غادي. قول لي شنو؟ ما نقولش لي عطيني 2 دراهم تاخذ انت درهم وانا ناخذ درهم. سلام. اش كاينه بطاطا تاني؟ شوف اخويا عثمان صافي طفح الكيد. اييه انت تعلمتي طفح الكيد. عندي واحد الطلب وكنتمنى تاخذو بعين الاعتبار. دابا شنو كاين؟ اخر مرة ديروني في كسكسو. وعلاش؟ وكسكسو ما كديرش فيه بطاطا عباد الله، منين اخترعتوا هذا الاختراع؟ شوفي غير تهدني وهضري بشوية. واش عرفتي شنو هو الاحساس ديال انك كطيب مع اللفت؟ راه كنحس بالحقره. هادو المشاكل ديال الخضار بيناتكم، حنا بنادم شنو دخلنا؟ انا كنبقبق في المرقه وخيزو كيشوف فيا. ويلي اللي ما عندهم كتولدوا ليه بطاطتو. طيبوني في المرقه مع اللحيمه، طيبوني فريت. وصافي دابا غير تهدني غير بشوية عليك، حنا غنحلوا المشكل. ديك القرعة الحمراء بعدا راه عندها معايا شي مشكل انا ما عرفتش. انا كنطيب وهي كتنغز فيا. ايوا الله يهديك. فاش كتحطوني في القصعه حتى حد ما كياكلني. غلي يسلقك. اجي حتى داك البعلوك. اشنو؟ ماك باسل مالك؟ انا ماشي باسل. ايوا وشنو؟ انا مطور. مطور؟ انا فاش كنت كدك كان كيسحاب لي الممثلين اللي في التلفازه كيخرجوا بالليل، كنبقى عاس عليهم. ايوا انت كنتي مكلخ تنديروا لك. والله الا هز السيد جاي غا ضيف عندنا تليفون ولا في الطواليت. وراه حسن ليه ملي لحتو ليه في الطواليت. علاش حسن ليه؟ انا اللي شفت شنو كاين في داك التليفون. اش شفتي؟ سيكون خليت ليه التليفون وما يحتوش في الطواليت كان في نهار غيحصل. اياه داك اللي شفتو كون سافتو مراتو كون لحتو هو في الطواليت. والله اوف ميمتي. مالك بطاطا؟ ولا خويا عثمان غا شدوني les gaz. Les gaz. والله ما قاد نوض. واخا نوضي نوضي تقشري راه بغينا نطيبوا الغدا. وصافي سير دير شي خضرة اخرى حتى المرة اخرى. كنتي نوضي بركة من التبوحيط كديري هادشي كامل باش ما نطيبوش بك الغدا. راه الدنجال راه المطيشه بنت لك انا. شوفي غادي تنوضي ولا غادي ناكلوك خضرة. وصافي انا نايضه، خليو حتى واحد يجلس على خاطره. كتمشي وتخرج العينين. عثمان. نعم. شنو عندكم في المنيو اليوم؟ اييه المنيو. وراه جانا الجوع. شتك بحال بديتي بغيتي تشرط، الكروكيت ديالك راه في الكوزينة. هذاك الكروكيت راه طلع ليا في راسي، راه بغينا شي حاجة جديدة. لا بديتي كتشرط. بغينا غنبدلو. واخا سيدي شنو تشهيتي؟ ايه بحال مثلا مسطيله ديال الحوت، شي ضلعه محمرة في الفران. السي محمد شي هادشي اللي كتقول فيه راه انا ما كناكلوش. غير مرة بحال كغفلني بشي حاجة. دابا غتلبدها وغتمشي لبلاصتك ولا حتى داك الكروكيت ما كاينش. صافي دير بحال ما قلت لك والو. ذدي. نعم ولدي. دابا انت فاش كنتي صغير كان عزيز عليك تخرج تلعب. معلوم شكون هذا اللي ما كانش عزيز عليه اللعب؟ وكان عزيز عليك تمشي تشري الحلوى ياك. ايه وكنا كنمشيو كنبقاو نشريو في السقاطه. وكان كيعذبك الحال فاش باباك كيعطيك الفلوس وتيقول لك هاك تشري من الحانوت. معلوم كنت كنطير بالفرحه. وهي لا فهمتي راسك زدي وعطاتيني شي 5 دراهم راني واقف عليها. يلا ها ونعس. مالك كتشوف؟ لا والو. اول مرة تشوف شرق الزيت. اش كدير في بيتي؟ والو ارتحيت هنا وصافي. وما بالك غا بيتي. علاش؟ كنخاف منك. واش باقي شي واحد تيخاف من سرق الزيت؟ دابا انا بغيت نعرف شنو كيخلعكم فيا. ما مسموم ما كنقرص. واش الشكل ديالك كيخلع؟ بالعكس الشكل ديالي cute. عافاك بغيت نسولك واش بصح كتسرقوا الزيت؟ شتك بحال زعامتي عليا غتمشي بحالك ولا غادي نطير؟ صافي. المش. نعم. واش انت غتبقى غا جالس في الدار ما دير والو؟ كيفاش؟ كتاكل كتنعس كتصدعني كتخرج تلعب مع راساتك. على الاقل راه داير لكم l'ambiance. وراه خاصك تنفعنا بشي حاجة. واش بغيتيني ندير؟ تعلم طيب ولا تسخر على الاقل. نتوما راه بغيتوني نهز la cage ديالي وما تعرفوني فين مشيت. هذاك هو النهار الكبير. تبقاو تعاقروا فيا. يلا بدا يتزغنن عليا هنا. مالك عشيري كاعي؟ اودي خليها على الله. وانت قول لي مالك؟ جراو عليا من الخدمة. واني ما تقولهاش. علاش اش درتي؟ اودي ما درت والو، هاتي بقاو يحكروا صافي. شنو وقع؟ دابا بيني وبينك واش كاين شي patron كيتقلق من الخدام ديالو ولا شعل ليه العافية في الشركة؟ ملي كيبغيو يلقاو لك السبه راه تيلقاوها. الصراحة عندك الحق، كيبغيو يحكروا. ذدي. نعم ولدي. شنو سميتك؟ وانا ديما كنعيط لك ذدي عمري عرفت سميتك. وحتى انا راه ناسي، راه بقوة ما كتعيطوا لي جدي نسيتوني في سميتي. حتى انت نسيتي على سميتك. والله الا بصح شنو سميتي؟ اجي ما تكونش سميتي بوا سيدي. مالك كتشوف فيا؟ حاضيك. ولاش حاضيني؟ لا تمشي تموت ليا. شوف سي سويه لديك الزين. حيت نتوما الفلالس كتكونوا بخير عند داك اللي كيبيعكم، غير كنجيبوكم للدار كتموتوا. ما تخافش سير قضي شغلك. ما ديرهاش بيا. اش داكشي موراك؟ شنو؟ والله الا مات. اجي انت. نعم. واحد الحاجة عمرنا فكرنا فيها. شناهي؟ ملي جيتي كنعيط لك اجي انت اجي المش تصب، عمري عطيتك شي سميه. عاد تفكرتي. ولا خاصنا نفكروا لك في سميه باش منين نعيط لك تعرفني عيطت لك. دابا ما كاين لاش، ولفت راسي بلا سميه. راه ما جاتش تبقى هكا مجهول. حيت الا سميتيني غتوقع واحد المشكلة. شنو هي؟ غتولي تعيط ليا بالسميه اللي سميتيني وانا ما مولفش السمية اللي سميتيني، اذا راه ما غنجاوبكش. هي بلا ما نسميك واقيلا كاع. بلاش. يلا سير.